عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أخوان؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. معكم أول زمان قناة محبي طيور الزينة. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن اللون الأسود اللي بيكون فوق منقار الطيور الروز والفيشر. وهل هذا اللون الأسود يعني أنهم فراخ أم هم كبار في العمر؟ إن شاء الله راح نتكلم بهذا الفيديو عن هذا الموضوع. قبل ما نبدأ الفيديو إخواني بتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. ونروح إخواني للفيديو. إخواني بالنسبة للون اللي بيكون حول منقار الطيور مثل ما لكم شايفين إخواني، اللي بيكون اللون الأسود على منقار الطيور، هذا يعني إنه هذا اللون للساحة فراخ. متى يذهب هذا اللون؟ يذهب هذا اللون إخواني، يعني يذهب هذا اللون بعمر 90 أو 100 يوم، يعني ثلاث أشهر. بعد 3 أشهر يختفي هذا اللون. هذه الطيور أصبح عمرها تقريبا حوالي 80 يوم أو 85 يوم. باليوم يوم 100 يعني عندما يصبح عمرهم 100 يوم أو 3 أشهر يذهب هذا اللون. بعد ما يذهب هذا اللون بيكون الطائر يعني بيكون فراخ. بعد ما يذهب اللون الأسود يدخل في مرحلة التجهيز، طبعا واللي نحن بنقولها المخلف، يعني في لهجتنا نحن في سوريا بنقولها المخلف أو مرحلة التجهيز. بعد مرحلة التجهيز إخواني الطائر أو الفرخ عنده مرتين غيار ريش، يعني يقوم بغيار الريش مرتين قبل أن يتم الجهوزية، يعني يصبح بالغا يقوم مرتين في غيار الريش. بعد ما يقوم بغيار الريش إخواني تلقائيا الأنثى بتبيض 3 بيضات أو 4 بيضات حسب الأنثى تلقائيا حتى تتوسع عندها عظمة الحوض وبتنعرف إذا هي أنثى. والذكر ما بيبيض أبدا حتى عظمة الحوض ما بتتوسع عنده، بتتم ضيقة، لأنه الذكر سبحان الله هيميز في طيور الروز والفيشر حتى يسهل عليك تمييز بين الذكر والأنثى. ولكن إخواني أنا بنصح كل مربي أو مشتري، يعني إذا بدك تشتري إنك إذا رحت تروح تشتري طيور مثلا ويكونوا جاهزين بس شفت عليهم اللون الأسود على المنقار لا تشتريهم نهائيا، لأنه رح يكونوا طيور لساعتها فراخ. إخواني إن شاء الله بتكونوا استفدتوا من الفيديو. ولا تنسوني إخواني إنه عم بنزل فيديوهات قصيرة أو ما بنزل فيديوهات بشكل يومي، لأنه عم نحضر للسلسلة الجديدة اللي حكيت لكم عنها بالفيديو. اللي ما شاف الفيديو يروح يشوفه في القناة موجود. وإن شاء الله إخواني تكون وصلتكم الفكرة، وبتمنى يعجبكم الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. كان معكم أبو العز من قناة محبي طيور الزينة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سرنا بعون الله منهاجنا تقوى. سرنا